مرحبا, welcome to A Academy, Bio 102, Chapter 12, Molecular Biology of the Gene, Part 1. The DNA contains 2 nucleotides with purine bases and 2 nucleotides with pyrimidine bases. يعني DNA generally contains 4 types of nucleotides. اوكي, في 4 انواع من النيوكليوتايدز, 2 purines و 2 pyrimidines. Purines are double ringed while pyrimidines are single ringed. And the purine bases are adenine and guanine, while the pyrimidine bases are thymine and cytosine. Okay. بعدين في البيس بيرينج بنشوف ان جوانين وسيتوسين هم اللي يرتبطون ويا بعض, يعني هم complementary لبعض, مكملين لبعض نقدر نقول. والادينين والثايمين نفس الشي بعد complementary لبعض, مكملين لبعض يعني. اوكي, وعدد عشان كذي يعني عدد الجوانين يساوي عدد السيتوسين, وعدد الادينين يساوي عدد الثايمين. اوكي. each nucleotide, يعني كل واحدة من دلين nucleotides سواء أدينين, جوانين, ثايمين, سيتوسين, كل واحدة منهم consists of, تتكون من deoxyribose اللي هو 5 carbon sugar, بعد phosphate group, و nitrogen containing base اللي هي nitrogenous base. عندنا rule اسمها Chargaff's rule, تقول إن the amount of adenine, thymine, guanine and cytosine in DNA is constant among members of the same species. يعني لكل فصيلة من المخلوقات الحية عندهم نفس عدد الأدينين, ثايمين, guanine, سيتوسين. أوكي, لكن كل فصيلة والفصيلة الثانية لو نقارنهم ببعض, لو نقارن السبيشيز المختلفين, كل سبيشيز بيكون عندها رقم غير عن الثانية, مميز حقها بروحها, يعني عرفتون؟ يختلف يعني from species to species يختلف. المهم ان كل الممبرز مال السبيشيز الوحدة يكون عندهم نفس عدد الأدينين, ثايمين, guanine, cytosine. اوكي, in each species there are equal amounts of adenine and thymine, يعني عدد الأدينين يساوي عدد الثايمين, وعدد الجوانين يساوي عدد السيتوسين. انزين, فمثال إذا كان البرسنتج مال الأدينين والجوانين ويا بعض يشكل 40%, يعني 40 out of 100, فكم باقي من 100؟ باقي 60. اوكي, ف 60% for or 60% of thymine and cytosine. طبعا بما أن أدينين والجوانين اوكي, بما أن guanine and cytosine are equal والأدينين والثايمين are equal, يعني نقدر نكتبها كمعادلة, بس هذا مو مطلوب الحين. إنزين, DNA uses complementary base pairing to store genetic information. DNA يستخدم base pairing بحيث أن nitrogenous bases ترتبط ويا بعض, كل base ترتبط ويا complementary base مالتها, يعني نقدر نقول مكملة مالتها. أوكي, فالأدينين يرتبط بالثايمين, والجوانين يرتبط بالسيتوسين. اوكي, بنلاحظ طبعا انه دائما يكون في شو اسمه بيورين والكومبلمنتري مالتها بيراميدين. اوكي, والعكس صحيح. Since nucleotide content of DNA is not fixed, DNA does not have variability between species. okay, النيوكليوتايد content, كمية النيوكليوتايد مال الدي ان اي مو ثابت. اوكي, على السبيشيز المختلفين, فما في يعني variability. انزين, مني بس قاعد يراويكم النيوكليوتايدز. هادي الأدينين نفس ما نشوف إنه بيورين لأنه double ringed. الأزرق هو الديوكسيرايبوز
وبعدين عندنا مني الفوسفيت جروب. الفوسفيت جروب تكون مرتبطة مني، يعني في هذا اكو نشوف انها مرتبطة بالكربونة الخامسة. مني الجوانين بعد عبارة عن بيورين، النيتروجين سبيس مالتها بيورين يعني. وفي الرايبوز ديوكسيد رايبوز والفوسفيت جروب دلين بعد موجودين، بس الثايمين والسيتوسين بيكونوا بيراميدين لأنه سينجل رينج بس. اوكي. X-ray diffraction of DNA. سووا دراسات بالإكس راي على الدي ان اي عشان ان من خلالها عرفوا التركيب ماله. فروزاليند فرانكلين هذه العالمة اوكي studied the structure of DNA using X-rays. استخدمت X-rays عشان تدرس تركيب DNA. فوش اكتشفت هي؟ She found that if a concentrated viscous solution of DNA is made، إذا سوينا solution من ال DNA viscous يعني لزج اوكي، إذا سوينا solution لزج ومركز كلش concentrated من ال DNA، it can be separated into fibers. ممكن انه يتقسم لألياف اوكي. The fibers can produce an X-ray diffraction pattern. هذين الفايبرز بيعطونا X-ray diffraction pattern نفس هذا اللي مني. شوف شلون. Franklin's work provided evidence that DNA had the following features. من خلال الشغل مال فرانكلين حصلوا أدلة معينة وتوصلوا للآتي: إن DNA زي double helix و some portion of the helix is repeated. يعني DNA هو عبارة عن double helix وفي أجزاء من هذا الهيليكس تكون متكررة. إنزين في عالمين ثانيين واتسون and كراك مشهورين واجد يعني constructed a model of DNA from Franklin's X-ray diffraction. استخدموا شغل فرانكلين وسووا موديل للدي ان اي اوكي. فهذا الموديل هو الدبل هيليكس موديل، وكان شكله لو تطالعونه يعني كنا درج مفرور اوكي. It's similar to a twisted ladder اوكي. ladder يعني درج اوكي. twisted يعني كذي فارينه. طبعا double helix كان تكون من مكونات يعني محددة. الباك بون كان sugar phosphate، وإذا بنقارنها بتصور الدرج المفرور فهذا يمثل لنا السايدز اوكي، يعني two sides مالت الladder. بعدين الهيدروجين bonded bases make up the rungs or steps. الدرجات أو العتبات نقدر نشبهها بالعتبات، يعني هي عبارة عن nitrogenous bases مرتبطين بهيدروجين bonds. The two DNA strands are anti-parallel. ال DNA strands اثنينهم كل واحدة تكون موازية للثانية بس متعاكسة في الترتيب. شلون؟ الحين براويكم مني. يعني شوف شلون هم متوازيين لكن ويش مني هذه تبدأ من 5 ل3 بينما هذه عكسها يعني من 3 ل5 اوكي. فمني قصدهم الانتاي جاية من هالشي انهم متعاكسين في هالسالفة. Complementary base pairing ensures that a purine always bonded to a pyrimidine. فالcomplementary base pairing دائما بنشوف إنه دائما بيورين مرتبط ببيراميدين أوكي، نفس أدينين مرتبط بثايمين وجوانين مرتبط بسيتوسين. طبعا واتسون وكرايغ حصلوا نوبل برايز في 1962. وبعد يعني في الموديل مالهم استفدنا ويش بعد معلومة إن the spacing between the base pairs، المسافات بين البيس بيرز عبارة عن كل مسافة 0.34 نانومترز. إنزين a complete turn of a double helix
is 3.4 nanometers. الفرة الكاملة يعني كل فرة كاملة طولها 3.4 نانومترز. اوكي، لكن المسافة بين كل بيس والثاني 0.34 نانومترز. فبالضبط لو نحسبها عندنا 10 base pairs في كل full turn of the helix. في كل فرة كاملة من الهيليكس عندنا 10 base pairs. Anti-parallel strands. To fit the X-ray data, the two chains must run in opposite directions. عشان يعني المعلومات اللي حصلناها من الإكس-راي اللي سوتها فرانكلين، يعني من خلالها نعرف إن ال DNA strands اثنينهم كل واحد يكون اتجاهه عكس الثاني، عشان كذي نقول عنهم anti-parallel. نفس ما قلت لكم يبدأ يعني اللي على اليسار يبدأ ب5 ينتهي ب3، فاللي على اليمين عكسه يبتدي ب3 ينتهي ب5. إنزين. For each end of the double helix must have an exposed phosphate group على ال 5th carbon، يعني عشان كذي كاتبين 5 prime phosphate on one strand and an exposed 3 prime hydroxyl group on the other strand. exposed يعني إنها هي صايرة برا، عرفتون ما شلون يعني إنها صايرة برا. شوفوا شلون إن هذه الفوسفيت جروب مني، هذه الفوسفيت جروب صايرة على داخل. لو نطالع ده هذا فارين على تحت، ففي هيدروكسيل جروب مني المفروض تكون أعتقد. المهم إن هي برا صايرة مو داخل. إنزين. One strand runs 5 to 3 while the other strand runs 3 to 5. نفس ما قلنا. DNA strand is made in a 5 to 3 direction. يعني إحنا لما نسوي replication لل DNA بنبدأ من 5 ل 3 دائما. إنزين. Replication of DNA. The process of copying a DNA molecule نسميها DNA replication. استنساخ ال DNA molecule اسمها DNA replication. أوكي. هذا ال replication نقدر نوصفه بأنه semi-conservative. يعني هو semi-conservative يعني نوعا ما متحفظ. أوكي. شلون أو ايش قصدهم مني؟ قصدهم إن في الريبليكيشن كل daughter DNA بتطلع بتكون واحدة من الستراندز مالتها قديمة أو مو قديمة، إنه يعني مو توها فريش، والثانية بتكون توها جديدة. فهذه semi conservative يعني في واحدة إنه حافظنا عليها وفي واحدة نسختها جديدة. يعني أعتقد هذا قصدهم بالسالفة. Each DNA strand of the original double helix serves as a template يعني model for a new daughter strand. كل DNA strand من الدبل هيليكس الأصلي تكون عبارة عن قالب للدوتر ستراند الجديدة. أوكي، فإحنا نستخدمها كقالب عشان نكمل عليها أو نترسها ونطلع الستراند الجديدة اللي هي daughter strand. Each daughter strand contains an old parental and a new daughter strand. أوكي، أو مساحة each daughter DNA. نفس ما قلنا كل DNA جديدة بتكون فيها واحدة قديمة وواحدة جديدة strands يعني. إنزين شلون يصير replication of DNA؟ replication of DNA requires 3 steps. يتم على 3 خطوات. أول وحدة unwinding، ثاني وحدة complementary base pairing، والأخيرة هي joining. أول وحدة unwinding شو يصير فيها؟ أو هي عبارة عن ويش؟ هي عبارة عن separation of the original double helix strands اللي هو ال parental DNA بواسطة أو by DNA helicase enzyme. فإحنا مو عندنا DNA هو عبارة عن double helix. تشوفوا مني شلون؟ إحنا قبل لا نسوي replication لازم يعني نسوي unwinding، يعني هم مفرورين على بعض. لا إحنا نشيل هذه الفرة، يعني عرفتوا شلون؟ هم مفرورين على بعض كنا إحنا قاعدين نسويهم بالستريتر فيصيرون سيدة شوية، وكل واحدة تفج عن الثانية عشان نقدر نشتغل. أوكي،
فهذا الشغل من اللي يسويه DNA helixase. هذا الأنزيم هو اللي يسوي الأنوايندينج. single stranded binding proteins اختصارهم SSB single stranded binding SSB proteins attach to newly separated DNA and prevent helix from reforming. يرتبطون بالستراندز اللي توهم انفصلوا مال DNA اللي سوينا لهم unwinding عشان ما يردون يسوون هيلكس. اوكي، شلون تعرفون اذا واحدة شعرها واجد كيرلي تجودون خصلة وتسمتونها، طول ما انتون حاطين ايدكم وسامتينها تبين ستريت كذي سيدة، بس هدوها بروحها بترجع كيرلي. فنفس الشي هذا ال DNA الهيلكس احنا اوكي حطينا عليه هيلكسيز انزيم ال DNA هيلكسيز فصار سيدة وفتشوا عن بعض، يعني صار unwinding، بس لازم نخلي شي يجودها عشان ما ترد تصير كيرلي. اوكي، فشي اللي يجودها عشان ما ترد تصير يعني ما ترد تصير هيلكس، ما ترد تلتف مرة ثانية على بعض، اللي يجودها ال SSB بروتين اللي هو single stranded binding protein. انزين، خلصنا ال unwinding، نروح لل complementary base pairing. ال complementary base pairing يكون بين a new nucleotide and a nucleotide on the template strand. احنا عندنا template اللي هو نفس ما قلنا بنستخدمه كقالب، ال old strand بنستخدمها كقالب او كموديل كتمبليت. انزين، فهذا القالب شو نسوي؟ نجيب نيوكليوتايدز جديدة ونسوي لهم pairing للين ما يكتمل القالب ويصير عندي DNA strand جديدة. في انزيم اسمه DNA primase، هذا ايش فايدته؟ places short primers اللي هم عبارة عن RNA strand on the strands to be replicated. يعني DNA primase هو انزيم يحط برايمر، اوكي، وهذا البرايمر عبارة عن RNA، زين، يحطه على مكان اللي احنا نبغى نبدي منه replication. اوكي، يعني احنا عشان نبدي replication لازم نحط برايمر اللي هو عبارة عن RNA، لكن عشان نحط البرايمر لازم ال DNA primase هو اللي يسوي هالشغلة. انزين، نفس ما إذا بتحطون مكياج قبل لازم تحطون على وجهكم برايمر، أوكي، نفس الشي. فقبل ما إحنا نبدي ال DNA replication لازم عقب ال unwinding نحط برايمر عشان نعرف من وين نبدي. انزين، DNA polymerase recognizes RNA and begins DNA synthesis. فلين ال DNA primase حط البرايمر، فالبرايمر هذا عبارة عن RNA. في انزيم موجود اسمه DNA polymerase يشوف ان ال RNA جو قاعد، اللي هو البرايمر ال RNA اكو قاعد مني، فش يسوي؟ هذه اشارة ليه عشان يبدي DNA synthesis. اوكي، بعدين the two strands are replicated differently leading and lagging. الستراندز الاثنين يتم نسخهم بطريقة مختلفة، واحدة منهم اسمها leading strand والثانية نسميها lagging strand. leading strand هي اللي بنبدي فيها، lagging strand يعني بعدين. lagging strand فيها مقاطع أو شي كذي نقدر نسميهم، اسمهم اوكازاكي fragments. اوكي، بقول لكم عنهم في يعني لين راويتكم في الشرح مال على الصورة يعني. المهم عقب ما نسوي replication آخر خطوة joining. الjoining شو يصير فيها؟ complementary nucleotides join to form new strand. النيوكليوتايدز اللي حطيناهم الcomplementary يرتبطون عشان يكتمل عندي الستراند الجديد. joining of nucleotides in the lagging strand by DNA ligase or ligase form the new strand. اوكي، يعني بتكون في فراغ بين
الأوكازاكي fragments على اللاجينج strand. احنا هالفراغات بنترسهم بواسطة DNA ligase وبصير عندي الستراند الجديدة. اوكي. Steps 2 and 3 are carried out by the enzyme complex DNA polymerase. الخطوة الثانية والثالثة اللي هي ال complementary base pairing وال joining، لازم عشان نسويهم يكون عندنا الانزيم اللي هو DNA polymerase. اوكي. خليني اراويكم شلون تصير سالفة ال replication. اول شي كان عندنا ال DNA عبارة عن double helix. اوكي. double helix يتكون من 2 strands. شوفوا شلون هذه الستراند الفوقية هذه الستراند التحتية، احنا لازم نسوي لها unwinding عشان نقدر نشتغل على كل ستراند. اوكي. فعشان نسوي unwinding لازم في انزيم اسمه هيلاكسيز، هذا هو اللي يسوي الunwinding. احنا مو قلنا من قبل ان ال 2 strands مجودين ويا بعض بويش؟ كان تتذكرون مجودين ويا بعض بهيدروجين بونز، فاحنا نجي نخرب على هالهيدروجين بونز بواسطة هيلاكسيز، فال2 strands يفتشون عن بعض. اوكي. فالحين صار هالشي، فنقدر نستخدم كل strand كقالب عشان نسوي عليها ال replication. شوفوا الشكل شلون صاير فورك، كنا شوكة. انزين شوفوا الشكل شلون كنا شوكة كذي. اوبس. فصار عندي replication fork اللي هي بيصير عليها replication. انزين قلنا ما ندري من وين نبدي او مو على كيفنا يعني، فلازم انزيم البرايميز يحط في مكان معين البرايمر. اوكي. DNA برايميز لازم يروح في مكان عشان يحط البرايمر. اكو حط البرايمر اللي هو عبارة عن RNA. لين نحط هذا البرايمر نفس ما قلنا ال DNA polymerase هذه إشارة بالنسبة له، يعني هو من تشوف البرايمر من تشوف ال RNA هذه إشارة إنه يلا يا polymerase أنت اشتغل وسوي replication. أوكي. فأكو قاعد يشتغل يعني ال DNA polymerase قاعد يركب ال complementary bases نفس ما قاعدين نشوف. شغلة مهمة، ال DNA polymerase ما يتحرك على كيفه، لا، لازم قلنا من 3 to 5، فهذا مني من 3 to 5. اوكي. هذه في ال leading strand. وال lagging strand احنا ندري ان قلنا هم anti parallel ال two strands بالنسبة لبعض، فهذه بيكون ترتيبها عكس هذه او الديركشن مالها عكس هذه. اوكي. فبنبدي فيها بعد من مني لمني، فاحنا الاتجاه اللي قاعدين نسوي فيه البيرنج في الفوقية اللي هي الليدنج قاعدين نسوي بهالاتجاه، بينما في التحتية اللي هي اللاجنج قاعدين نسوي في هالاتجاه. اوكي. عكس بعض الاتجاهات. طبعا الكوبينج يصير from 3 to 5. اوكي. لا شلون سكونة نسيت. اوكي. انزين خلصنا ال leading strand، نروح للستراند الثانية اللي هي lagging strand. ال lagging strand فيها شغلة مهمة، إن ال polymerase يركب ال complementary bases مو مرة واحدة، يعني مو هو ماشي ويركب لا، يركب fragment. اوكي. كل fragment يركبها. فهذا فرق يعني بين ال leading strand وال lagging strand، هذا فرق كبير. ان ال lagging strand فيها اوكازاكي fragments، يعني يركب fragment وبعدين fragment وبعدين fragment. اوكي. انزين
فهذا الأوكازاكي فراجمنتس كل واحدة يبقى لها برايمر بروحها. إنزين نفس ما مكتوب مني نيو برايمر. اوكي فالأوكازاكي فراجمنت نفس ما قلنا كل فراجمنت بيكون لها برايمر بروحها. فبعدين لأن احنا بنشيل البرايمرز بنحط مكانهم complementary bases بيصير عندنا فراغات. اوكي طبعا هالحكي اللي قاعدين نقوله بس للستراند اللاجينج ستراند. انزين لأن هي اللي فيها الأوكازاكي فراجمنتس. انزين فهذين الفراغات شلون نتصرف وياهم؟ في انزيم اسمه لايكيز. اوكي هذا شو يسوي؟ will make sure all nucleotides are joined together. يعني شوفوا اذا في فراغ مني هو بيترسه. انزين ساعات خلال ال DNA replication تصير في اخطاء. مثلا احنا ندري ان السيتوسين لازم يكون مرتبط بجوانين والادينين لازم يكون مرتبط بثايمين. شوفوا مني مكان الاحمر ايش محطوط؟ محطوط سيتوسين ويا ادينين وهذا غلط. ففي خيار انه شو يصير او مو في خيار يعني هو شو يصير ال DNA polymerase يرجع ريوس ويعدل غلطه ويرد يروح سيله يكمل قدام. اوكي وهذه المرحلة شوفوا يعني هو رجع ريوس عدل الغلط ماله وراح قدام وكمل بعد. يعني الغلط كان مني له كان حاطين بدال الجي يعني بدال الجوانين حاطين شي غير. المهم هو رجع ريوس قبل لا يكمل قبل لا يحط الاي مني رجع ريوس عدل الغلط وبعدين راح كمل حط الاي وبيكمل. يعني عرفتون شلون؟ هذه العملية اسمها proofreading. اوكي مني باختصار حاطين انصحكم بعد تشوفون فيديو مال بروفيسور ديف explains لانه واجد زين. انزين حاطين لكم ال DNA replication اهم الانزيمز الموجودين. هيلاكسيز هو اللي بيسوي unwinding للهيليكس. برايميز هو اللي بيحط البرايمر اللي هو ال RNA. polymerase هو اللي بيسوي الكوبينج. اول شي بيسوي للleading strand طبعا بيسوي لها continuously بشكل متواصل بينما اللاجينج strand مو بشكل متواصل. كل fragment بيركبها على حدة. كل fragment بتكون لها primer. نتيجة هالشي بيكون عندنا فراغات بين الفراغمنتس في اللاجينج strand فلازم بعدين نترسهم بواسطة اللايجيز. اوكي اللي هو seals everything up يعني اذا في فراغات يصكها. في طبعا polymerase 1 مو مكتوب لكم انه يشيل شو اسمه يشيل البرايمر ويحط نيوكليوتايد. انزين cell or cancer cells are treated with chemotherapeutic drugs that mimic one of the 4 nucleotides in DNA. فالكانسر سيلز خلايا السرطانية شلون يتم معالجتها وشلون يتم معالجة المرض؟ بأنه يكون في chemotherapeutic drugs علاج كيماوي. انزين المواد اللي فيه شو تسوي؟ they mimic one of the 4 nucleotides in DNA. mimic يعني إن هي كأنها تتقمص شخصية واحدة من النيوكليوتايدز مال DNA. أوكي هذا الشيء شو يسبب إن replication stops replication يتوقف بالتالي the cell dies. أوكي الخلية تموت اللي هي أي خلية سرطانية. أوكي الحين نتحكي عن replication عند البروكاريوت prokaryotic replication. فيقول لكم bacteria have a single circular loop of DNA يكون عندهم loop أحادي من ال DNA أو كذي يعني حلقة أحادية من ال DNA. فالreplication مال البكتيريا moves around the circular DNA molecule يكون على الحلقة. أوكي ينتقل على الحلقة يعني in both directions or only in one direction يعني يا أنه بالاتجاهين أو اتجاه واحد عادي. أوكي it produces two identical circles. أوكي
يعطينا بعدين يعني loops ثنتين متطابقين. The process begins at the organ of replication and always occurs in the direction from 5 to 3. دائما يصير باتجاه من 5 ل 3. اوكي. ويصير او وين يبدي عند مكان اسمه organ of replication. Bacterial cells require about 40 minutes to replicate the complete chromosome. خلايا البكتيريا عشان تسوي replication للكروموسوم كامل تحتاج بس 40 minutes. A new round of replication can begin before the previous round is completed. وحتى قبل ما نخلص يعني احنا مثلا قاعدين نسوي replication، قبل ما نخلص هالreplication ممكن ان احنا نبدي في replication ثاني عادي، مو مشكلة. Replication stops when the two DNA polymerases meet at the termination region. في مكان اسمه termination region اللي هو مكان اللي تتوقف فيه العملية. فالدلين DNA polymerases اثنينهم شو اسمه يسوون replication، يسوون لين ما يتراجعون، يعني يرجعون راسهم، يعني لين ما يلتقون في هالنقطة اللي هي termination region، تتوقف العملية ويطلع عندنا ثنتين circular DNAs. اوكي. اما بالنسبة دقيقة بشوف شي، اتأكد من شغلة. اوكي DNA strand is made in 5 to 3. يعني شكله الصور مال اللي مكبتشرتنهم من عند Professor Dave explains يمكن مو دقيقين او شيء. المهم ان replication بيكون من 5 to 3. اوكي. او DNA strand بتتسوى من 5 to 3. وصلنا مني. اوكي. Eukaryotic replication. DNA replication begins at many organs of replications along the length of the linear chromosome. على طول الكروموسوم ممكن يكون عندي أكثر من replication organ. أوكي. يعني أكثر من مكان أبدي من replication. DNA unwinds and unzips into two strands. ال DNA مو هو عبارة عن two strands ملتفين على بعض، هذا الالتفاف يعني إن نشيله. أوكي. unzips شلون؟ يعني شفتون الثياب اللي فيهم جرار، unzips يعني كأنكم تبطلون الجرار. أوكي. فهذا ال DNA يصير له نفس الشيء، فيكون عندنا two strands. Each old strand of DNA serves as a template for a new strand. كل DNA strand قديمة أو أصلية من ال DNA اللي تونا سوينا له unwinding بتكون عبارة عن template لستراند جديدة أو قالب لستراند جديدة نشتغل عليه عشان نكمل الستراند الجديدة. Complementary base pairing forms a new strand paired with each old strand. فكل old strand بنسوي لها complementary base pairing عشان يطلع عندنا strand جديدة. هذه العملية تحتاج لأنزيم اسمه DNA polymerase. في اليوكاريوتيك replication طبعا بيكون عندنا replication bubbles، يكون نفس فقاعات replication نقدر نقول spread bidirectionally until they meet. شلون؟ يعني تودلين من اتجاهين جايين. اوكي. ويتمددون البابلز لين ما يلتقون، بعدين تكمل البابلز يتمدد لين ما خلص الريبليكيشن، يطلع عندنا two daughter DNAs. اوكي. طبعا هذه اسمها الفورك. شوف شلون لان شكلها كذي، خليني ارسمها على صوب. شكلها كذي، هذه الفورك. اوكي. وهذه البابل. اوكي. يعني شوف شلون ما اعرف ارسم عدل. المهم المكان اللي بسويه بالاحمر حق هذا، بهذا بسوي المكان اللي بسويه بالاحمر هو عبارة عن البابل.
اوكي، والمكان اللي بسويه بالاصفر هو الفورك، كذي الفورك عندنا شكلها نفس الشوكة، عرفتون شلون؟ انزين فعندنا شي اسمه replication fork. V-shaped ends of replication bubble formed during eukaryotic DNA replication يكون شكلها نفس ال V. اوكي حول ال replication bubble نقدر نقول او على اطراف ال replication bubble، وهذه طبعا تكون في اليوكاريوت. ليش مو في البروكاريوت؟ لانه already البروكاريوت شكلهم circular. اوكي فبس تصير في اليوكاريوت. The complementary nucleotides are joined to form new strands. ال complementary nucleotides نجمعهم ونسوي strands جديدة. نلاحظ شغلة إن في ال leading strand تشوفوا شلون العملية متواصلة، ما في فراغات ولا في شي مقطع ولا شي، بينما في ال lagging strand كل شوي فراغ. نلاحظ بعد شغلة، مني برايمر نفس ما قلت لكم إن كل fragment، كل اوكازاكي fragment يبقى لها برايمر بروحها، وطبعا يصير عندي فراغات بهالسبب. لازم بعدين نترسهم باللاجيس. اوكي لاجيس ما اسمعكم هذا. اوكي eukaryotes replicate their DNA at a slower rate. اليوكاريوتس replication مال DNA مالهم يكون بطيء مقارنة بالبروكاريوت، يكون 500 to 5000 base pairs per minute لكل دقيقة. 500 to 5000 base pairs. ف ال complete replication ياخد كم ساعة؟ اوكي لو بنتذكر في البروكاريوت كان 40 دقيقة، في اليوكاريوت يكون يعني عدد من الساعات، فمني أطول، يعني الريت أقل، السرعة أقل. The linear chromosomes also possess a problem. The linear chromosomes بعد يواجهون مشاكل. DNA polymerase cannot replicate the end of chromosomes that contain telomeres. okay. في نهاية الكروموسوم في شيء اسمه telomere، هو عبارة عن short segments of DNA repeated over and over. يكون نفس قطع صغيرة من ال DNA اللي كلش متكرر واجد على بعض. اوكي فهذه القطعة telomere. اوكي ال DNA polymerase ما يقدر انه يسوي لها replication. فوش الحل؟ نخليها بدون replication؟ ما يصير، لازم نستخدم شيء ثاني اللي هو telomerase enzyme. اوكي فهذا telomerase enzyme at the telomere after chromosome replication. عقب ما نخلص chromosome replication، قاعدة أتحكى بسرعة، عقب ما نخلص الكروموسوم replication يجي التلوميريز enzyme ويضيف التلومير على النهاية. اوكي In stem cells, this process preserves the end of chromosomes and prevents the loss of DNA. في الستم cells في الخلايا النخاعية هذه العملية ان احنا نحط التلومير في النهاية تحدد لي انه والله يعني وصلنا لنهاية الكروموسوم. اوكي وبعد ويش prevents the loss of DNA، يعني انه تخلي ان احنا ما نخسر DNA. اوكي ما نخسر مواد وراثية، نفس اذا عندكم عصير تحطون عليه المغطاية عشان ما يتكبب العصير وتخسرونه، نفس الشيء. اوكي فالمغطاية مالت الكروموسوم التلومير. اوكي انزين DNA polymerase is very accurate. DNA polymerase هذا الانزيم اللي نستخدمه واجد دقيق واجد accurate، لكن سبحان الله ما في process في الدنيا تكون 100% efficient. اوكي ف ال DNA polymerase makes a mistake about once per 100,000 base pairs. يعني ال DNA polymerase يسوي تقريبا خطأ لكل 100,000 base pair. اوكي يعني شوية مو واجد تراوليه. ففي شيء اسمه proofreading. Proofreading is the removal of mismatched nucleotide، نفس اللي راويتكم ساعة. إذا بالغلط حطينا nucleotide
غلط مكانها، يعني نسوي proofreading عشان نعدل. DNA polymerases perform this proofreading function. ال DNA polymerases هم اللي يسوون عملية ال proofreading، يعني خبز خبزتي الرفلك لي، يعني ال DNA polymerase هو اللي سوى الغلط وهو اللي لازم يعدله. اوكي، نفس ما قلت لكم إيريوس يعدل الغلط ماله ويرد يكمل. انزين it recognizes a mismatched nucleotide and removes it from a daughter strand. فال DNA polymerase إذا صار غلط، يعني إذا صار mismatched nucleotide، إن إحنا حاطين واحدة مو ويا طبقتها، شو يسوي؟ يشيلها من ال daughter strand بواسطة ويش؟ بواسطة reversing direction and removing several nucleotides. شو يسوي؟ reversing direction يعني يضرب ريوس، يروح ريوس ويشيل عاد اللي ما نبيهم. okay then changes direction again and continues making DNA. بعدين يرد يروح سيده، اوكي، وعاد يكمل يعني يسوي DNA ماله. Error rate for the bacterial DNA polymerases or bacterial DNA polymerase is only 1 in 100 million base pairs. ففي البكتيريا ال DNA polymerase يكون more efficient, more accurate، يكون أكثر، يعني الخطأ ماله أقل، يكون سبحان الله يعني 1 لكل 100 مليون، بينما في اليوكاريوت 1 لكل 100,000. اوكي، وفي البروكاريوت اللي البكتيريا حين، يعني احنا قاعدين الحين نتحكي عن بكتيريا، نسبة الخطأ مالتها 1 لكل 100 مليون. اوكي، فبنوقف الفيديو مني وبنكمل ان شاء الله في الفيديو الجاي، وشكرا.